شكرا. مرحبا. اهلا. كيفك؟ منيح. شو؟ الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. عرفتني؟ نعم؟ ما عرفتني؟ لا والله. والله منيح. ما عرفتك. المفروض اعرفك؟ نعيم. نعم؟ نعيم، بيتي هونيك، بيت الشارع الحتمي. جيران من زمان. ولاد الحي الواحد انا وياك له. نعيم نعيم. ما بعرف. كان كيف انت منين بعرفك؟ من زمان كنا اولاد فريخات. قل لي خير خير. تذكرني بالاول وخي. كنت ناصيح؟ ايه. اذا انت؟ ايه كيفك؟ كيفك؟ تمام، الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. شو؟ كله تمام؟ ايه. قصدك ناطرك هون مشان شغلة ضرورية. ناطرني؟ 20 دولار. عفوا؟ في 20 دولار. بدك 20 دولار؟ بدي منك 20 دولار. بدك مني 20 دولار؟ آه. ليه؟ تذكر تذكر تذكر، رجع رجع رجع. أنا آخذ منك. رجع بالذاكرة شوي، تذكر 20 دولار، يلا ما تروح كثير لبعيد. ذكرني طيب. ب 82 الاجتياح. 82؟ الاجتياح الإسرائيلي ب 82. ما اروح لبعيد؟ ايه. نحن بال 2015. ما اختلفنا، بس انت رجع لي بالذاكرة لورا ب 82 ايه. تحديدا. ايه. اخذت مني 20 دولار. قلت لي وقتها بدك تطلع على الجبل بدك تعبي بنزين انت واخواتك ما معك مصاري، اعطيتك اياها. ايه. فعمول معروف حسبنا يعني. أنا عم تمزح معي؟ لا والله، هلا انت يمكن نسيت لانه راح صارت معك هاي الحادثة، صار معك انت. انا في شو بك؟ انا فت على فت كوما، طاجة الازيف حد البيت. بعرف. فت الشظية فتنا كوما. عم تقلي على الكوما، ما صار لي 25 سنة ناطر هاي اللحظة انك وعيت، ما كل يوم يومين بروح بسأل عنك وبشق عليك وبدفع لك وبجيب اوقات معي ورد، هدول كلهم حقهم مصاري يعني، هدول عوضناك البركة، اي 20 اي 40 اي 100. فانا حقي بدي اياه هلا. وهلا انت كنت عم تنزل على المستشفى؟ عم بنزل على المستشفى، عم بطمن عليك، شوف امتى وعي، بقول له وعي ولا بعده بالكوما، ارجع اجي بعد يومين، ارجع اخذ تاكسي وارجع اروح، ما كله هون عم شق عليك، انا بدي اشوف امتى رح توعى حضرتك. هلا وعيت الحمد لله على السلامة، 20 دولار. ما علي حسبنا حقي هذا، انا ما بعرف حقي، انا مش عم عم بتعدى. هلا قاعد ناطر 25. انا بدي ال 20 دولار، ما تعمل لي هلا حجه انه كوما وانه نسينا وضيعنا. خذ خيي خذ هاي ال 20 دولار. يسلموا يا حبيبي، ميرسي، الحمد لله على السلامة. في شيء ما يقال، اقعد ناخذنا شيء قعدة سوا. لا خلص لحظة لحظة، ما تفلى بعيد، ما خليك دقيقة دقيقة. عندكم دواء هبل؟ لا إذا بدك تهتني فيها هدي، ما بدي إياها. إيه؟ عم تهتني فيها، شو دواء هبل يعني؟